النبي صلى الله عليه وسلم يصنع طعاما بنفسه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تحدثنا في الحلقة السابقة عن الجزء الأول أو الشق الأول من الحقوق والواجبات. تحدثنا عن حقوق الزوجة التي هي واجبات الزوج. الآن يأتي الحديث عن حقوق الزوج التي هي واجبات الزوجة. في الحقيقة فهي أيضا عليها عدة واجبات، أولها وأهمها إعانة الزوج على الخير والتقوى. يقول صلى الله عليه وسلم ليتخذ أحدكم قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجة مؤمنة تعينه على أمر الآخرة. الإعانة على أمر الآخرة من الخير ومن التقوى. اللهم اجعل همنا الآخرة. ويقول صلى الله عليه وسلم الدنيا متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. ويقول أيضا صلى الله عليه وسلم حين سئل عن خير النساء فقال التي تطيع زوجها إذا أمر وتسره إذا نظر وتحفظه في نفسها وماله. ويقول تعالى والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. فقرة العين تأتي من الزوجة من خلال إعانتها للزوج على الخير والتقوى وعلى أن يكون همها وهمه الآخرة. وأيضا في رواية للنبي صلى الله عليه وسلم إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لا ادخلي الجنة من أي أبوابها شئت. الأمر الثاني أو الواجب الثاني من واجبات الزوجة هو حسن التباعل، ويقصد به حسن عشرتها لزوجها. التباعل من البعل وهو الزوج، حسن عشرتها لزوجها وتلطفها به. ومن حسن التباعل معرفتها بما يدخل السرور عليه وتحاول أن تجلبه وتحصل عليه، وأيضا إدراكها لما يجلب الكدر والضيق له وتحاول أن تجنبه أو تبعده عنه. وكذلك من حسن التباعل الكلمة الطيبة والإطراء اللطيف، أن الرجل يحب أن تطري زوجته عليه فيما بينه وبينها وفيما بينها وبين عائلته والناس. وكذلك التأنق في المظهر وفي الملبس وفي الرائحة وفي الحلي، كل ذلك من حسن التباعل. أيضا من الأمور التي يعني فيها حسن تباعل مؤانسة الزوجة لزوجها يعني في حديثها عن الأمور اليومية إن كان يحب ذلك، لأن يعني بعض الرجال لا يحبون ذلك، ولكن ذلك من حسن التباعل أيضا أن الزوجة تؤانس زوجها بما يعرض لها من مجريات الحياة اليومية، تحكي له عما حدث في يومها، كما يحب أيضا أن تنصت له فيما يحدث له ويحكي لها وهكذا. الأمر الثالث أو الواجب الثالث هو رعاية بيت الزوجية. يقول صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، وفيه والمرأة راعية على بيت زوجها وولده ومسؤولة عن رعيتها، وذلك بحسن التدبير وبتنشئة الأبناء بحيث يقام بيت مسلم على مبادئ الإسلام وتعاليمه وأخلاقه. رعاية بيت الزوجية، هل يدخل من ضمن رعاية بيت الزوجية خدمة الزوجة لزوجها أو خدمتها في البيت؟ لأن هذا الأمر من المسائل التي تثار في هذا العصر وبكثرة في هذه الفترة. ولكن يعني بعيدا عن الكلام الجدلي المثار حول هذه القضية، لأنها في الحقيقة يعني أصبحت تشبه النزاعات أمام ساحات القضاء، فإن يعني الحقوق إذا دخلت بين الزوج وزوجه تحولت العلاقة تماما من أقدس وأسمى العلاقات إلى علاقة شقاق ونزاع لا طائل له، وتحولت إلى تعاسة وشقاء. لكن التسارع إلى أن يرضي كل منهما الآخر، الزوج يرضي زوجته والزوجة ترضي زوجها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل،
وأخاه هنا الأخوة في الإسلام، يعني الزوج والزوجة هما يعني أخوة في الإسلام، والنبي صلى الله عليه وسلم من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل. فأي نفع يمكن أن يقدم من أحدهما للآخر فليفعل ذلك ويتسارعان إلى ذلك من المسارعة والمسابقة، لأن كليهما مسؤول، وإدارة شؤون المنزل مسؤولية مشتركة بينهما. يعني رغم أن تلك المسألة من المسائل التي اختلف فيها الفقهاء، ولكن دعونا يعني نجنب أقوال الفقهاء وهذا الخلاف ونلقي الضوء على الهدي النبوي في ذلك. فأولا روي أن عائشة رضي الله عنها سئلت ما كان النبي يصنع في بيته، فقالت كان يكون في مهنة أهله. والحديث يعني أشهر من أن يقال، ولكن لأننا سنستدل به. كان يكون في مهنة أهله تعني خدمة أهله. الخدمة أو المهنة الابتذال، والخدمة الخادم يطوف حول مخدوميه من طاف بالشيء، خدم أي طاف بالشيء، تعني خدمة أهله. فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة. وفي رواية بلفظ ما كان إلا بشرا من البشر يخيط ثوبه ويخصف نعله ويعمل ما يعمل الرجال في بيوتهم. وفي رواية أخرى يفلي ثوبه ويرقع دلوه. يعني في الروايات يعني لم تترك شيئا من أمور البيت إلا وذكرته عن السيدة عائشة رضي الله عنها. فهذا الحديث يدل أولا على أن عادة الرجال في ذلك العصر كانت هي القيام بمثل تلك الأمور، ولا يعني لا يترفعون عنها. ويدل كذلك على مبالغة النبي صلى الله عليه وسلم في قيامه بما يقوم به الرجال رغم انشغاله بالدعوة الإسلامية، ولكن ذلك لم يشغله أو لم يعطله عن أن يبتذل نفسه أيضا في مصالح عياله. في مهنة أهله دليل على أنه لم يقم بخدمة نفسه فقط، ولكنه كان يقوم على خدمتهم أيضا فيما يخص أعمال البيت. ثاني أمر أن هناك عديد من الروايات تدل على أنه كان صلى الله عليه وسلم يقوم بأعمال الطبخ، ومن بينها ما روي عن عائشة قالت أرسل إلينا آل أبي بكر بقائمة شاه. قائمة شاه يعني الساق بتاعة الشاه ليلا، فأمسكت وقطع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن أنس في قصة بناء النبي صلى الله عليه وسلم بصفية رضي الله عنها، فبنى بها ثم صنع حيثا في نطع صغير، ثم قال الرسول صلى الله عليه وسلم آذن من حولك، فكانت تلك وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. صنع حيثا، الحيث هو طعام يعني عبارة عن تمر وسمن وما إلى ذلك، وفي نطع صغير يعني في قدر أو في إناء صغير، ثم دعا من حوله. وكانت هذه وليمة النبي صلى الله عليه وسلم حين بنى بالسيدة صفية رضي الله عنها. وذلك من أعمال الطبخ، هو قام بنفسه بالطبخ. وكذلك يعني نضع هاتين الروايتين بجانب ما روي أنه صلى الله عليه وسلم قال يا عائشة أطعمينا، يا عائشة اسقينا. فكل تلك النصوص تدل على أن أعمال المنزل من الأمور التي يتم فيها التعاون بين الزوجين، وليس بأمر كبير يعني، تأسيا بخير خلق الله صلى الله عليه وسلم. نرى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخدم زوجته، فقد روي أنه كان صلى الله عليه وسلم يجلس عند بعيره فيضع ركبته فتضع صفية، يعني يجلس كأنه يجلس على القرفساء، ويضع ركبته فتضع صفية رجلها على ركبته حتى تركب، يعني كأنها سلم، يجعل ركبته سلم لتركب على البعير. فلم يكن صلى الله عليه وسلم يخدم زوجاته في الداخل فقط، في داخل البيت فقط، ولكنه كان يخدمهم خارج البيت أيضا، كان عونا لهم في كل الأمور وفي كل الأوقات. ثالث أمر نود التنبيه إليه هو أن المقصد من النكاح هو المؤانسة والاستمتاع وتحصيل الولد، ولم يقل أحد إن الخدمة تندرج ضمن المعقود عليه، ولا يوجد نص قرآني ولا حديث شريف من حديث النبي صلى الله عليه وسلم يثبت الخدمة أو ينفيها، فالأمر فيه سعة يعني، ولا ينبغي أن نضيق واسعا، يعني لا يوجد نص، وفي الوقت نفسه الأمر بسيط لا نضيق واسعا.
الأمر الرابع أنه لا دخل إطلاقا، وهذا أمر مهم جدا، أنه لا دخل إطلاقا لمكانة الزوجة أو قدرها، ولا لمكانة الزوج أو قدره في خدمة أحدهما للآخر. الخدمة ليست من الأمور التي فيها إنقاص لقدر الزوج ولا إنقاصا لقدر الزوجة. فهذا النبي صلى الله عليه وسلم كان يخدم ويخدم، وهو من هو صلى الله عليه وسلم كان يملك زمام الأمة، يعني يحمل هم الأمة الإسلامية كلها، ومع ذلك كان يخدم النساء، وليس في ذلك انتقاصا ولا تقليلا من شأن أحد. وكذلك نقول لو كان إخدام الزوجة يعني بقدرها أو بقدر زوجها لكان أولى الناس بذلك فاطمة سيدة نساء العالمين رضي الله عنها، وهي لم يكن لديها خادم. إذا فالأفضل في الخدمة الباطنة من طبخ وكنس وغسل، الفقهاء يسمونها الخدمة الباطنة، ونحو أن يتعاون الزوجين فيها، بل وسائر أفراد الأسرة. يعني لو الأطفال يعني في سن تسمح لهم بالمساعدة فليتعاون من باب وتعاونوا على البر والتقوى، ومن باب بقوله صلى الله عليه وسلم السابق ذكره من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل، وذلك حرصا على توطيد أواصر الرحمة والشفقة بينهم، وتأكيدا على النفع والمعاشرة بالمعروف. تلك كانت حقوق الزوج التي هي واجبات الزوجة. وندعو الله جل وعلا سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.